ايش رايك؟ السمك كان مبيض. يلا ابو اسامه، يلا ابو اسامه. والله ما تقول غير عندك العصاية، عندك السمك. مالك يا أسامة؟ أفح أفح على آخر بترول على آخر بترول الزلمة. أنا محضر لك الشبك. جوالك الشموع. مشكلة بيجن الحبات الكبار هو. والله بدها نص ساعة ثانية. لا بالراحة عليها. سمك عندك. خلاص افضل. خلاص رجعت. تعال عنك. تعال يا سلام. على ذا غد. يلا جيبها يا صديق. ما شاء الله. لا بس حبة حبة ما شاء الله. ارفعها من خيشم. ارفعها من خيشم اكمل.